الحمد لله. ازيك عامل ايه؟ الحمد لله. بقول لك انا بقالي فتره بلعب كده جيم وما بيطلعليش عضلات كده ولا اي حاجه. انت بتتمرن اصلا؟ بقالك قد ايه بتتمرن؟ بقالي الحمد لله 4 ايام دلوقتي. 4 ايام؟ كويس. مش هيبانوا عليك الاربع ايام. طب حاجه كده انت فاهم، عايز ابان قدام البت كده انت فاهم. بت بتقول لي روح ارفعي، تعالى ارفعي، مش عارف في ايه. زعل؟ لا ما بتجيش هنا كده مره واحده. امال بقى؟ تمرين شويه، اكل شويه. في حاجه في دماغك مظبوط؟ انا تمام 100 100. لا شكلك مش مظبوط. لا والله 100 100. شارب كوبايه قهوه اسبريسو الصبح مخلاني فوق. قهوه بس؟ قهوه بس. طب انت مالك هتوش في وشك كده؟ تعالى خش بس. في ايه؟ ما تعفاش عليا عشان انا واحد غشيم. غشيم؟ غشيم قوي. لا انت مش غشيم ولا حاجه، اسمع مني. وجاي من الفيوق. احسن ناس، بس برضه ايه، ما تغشمش عليا. يا عم مش هتغشم عليك، بس بالراحة شوية كده يا عم. بس ما تقعدش تفعص فيها كده. بشوف بس ده حقن ولا انت؟ لا الحمد لله يا عم. قول لي بس، انا قول لي بس الاسم اروح اجيبه واضرب كده زي. انا ما بضربش حاجة يا عم، باين عليك نفخة يا خلص. عم بس صلي على النبي يجيلك جنبك يا عم. لا لا الا الله. في ايه يا عم؟ رسول الله يجيلك جنبك. انت بتقول لاخوك ما ده مش دخلة اخ دي يا عم. خلاص نخش من الاول اهو. ازيك يا كابتن؟ كده ما عرفتكش يعني؟ اخوك معاك، اخوك ولا مش اخوك؟ امون يا اخوي. عايز بس اي حاجه من اللي انت بتاخدها عشان املى كده. يا عم انت ما في حاجه في مخك بايظه؟ بقولنا ما بناخدش حاجه. انت قلت لي انا كده؟ ايوه قلت لك انت كده. اول مره. ما انا دخلت عليك بقى، اقول لي بقى الحاجه اللي نسيتك انا يعني كده؟ يلا يا عم اهتم بس بالتمرين وان شاء الله هتبقى احسن واحد في الدنيا. يلا يا عم خلينا نشوف. ما تزقش كده عشان انا غشيم. برضه تاني؟ وممكن اعملها معاك. انت اللي تعملها؟ انا اللي اعملها. لا انت ما تعرفش تعملها. خلاص العب بقى وعدي يومك عشان انا مش عايز اقتل حد. لا يا عم مش عايز اعديه، عديهولي انت. انا مش عايز اقتل حد. يا عم عديهولي انت. طب العب بقى وهوريك اعمل معاك ايه. طب يا عم وريني. لو عرفت تعمله اعمله. انا هوريك دلوقتي. اللي تعرف تعمله اعمله. هتشوف. اللي تعرف تعمله اعمله. شايف نفسك عليا؟ يا عم اللي تعرف تعمله اعمله. هوريك دلوقتي يعني شفت بقى عشان اكمل تمرينتي. العب العب. الو يا اخويا تعال لي يا اسطى الجيم دلوقتي علشان في واحد عايز. طب تعال لي يلا يا اسطى. انت تحت واقف تحت؟ طب اطلع لي يلا تعال عشان ما اعورش اي حد. هعوره. طب ما تيجي توريني كده هتعورني ازاي. يا بابا مش جاي معاك بغلط. يا عم انا جنبك بس وانت بتكلمني. جاي معاك بغلط يا عم؟ جاي معايا بغلط. واللي عندك اعمله. انا هوريك دلوقتي يعني. يا عم اللي عندك اعمله. انت كلكم نفخه اصلا يا عم. نفخ مين بس؟ صلي على النبي. وين اللي دخل ده كمان؟ السلام عليكم. يا الصحفي ايه يا اسطى؟ انا كان في مشكله بس كده معايا. ضارب حقن ومش عايز يقول لي. امال ده ضارب ايه؟ ايه اللي حصل؟ واحده واحده. ايه اللي حصل؟ اساله ايه اللي حصل؟ هتلعب وتطنشه وكلمه يا اخويا. ما تقول له ايه اللي حصل؟ ما تقول له انت. ما تقول له انت ايه اللي حصل؟ ده بهشام امينو وحقن. قول له. انتوا شاربين ايه على الصبح بقى يا عم؟ هو ده اللي زعلك؟ ده شكله واحد كان بيتخانق. ده كان بيتخانق ولا كان بيتضرب؟ تعالى يا عم اقول لك بس. تعالى كده هناك هنا. تعالى ايدك بس جنبك. تعالى بس هنا هقول لك. هقول لك كلمتين على جنب. ايدك جنبك عشان احنا في مكان محترم. الكابتن مدخلني تحت مسكته كلته علقه وطلعت لك. كلت تحت علقه؟ كده همسك اتنين هدغدغهم في بعض. تعالى. طب ما تدغدغني هنا يا عم كده. تعالى وريني. بقول لك تعالى بس. تعالى وقف لي كده ليه؟ هتيجي معاك بغلط. تعالى بس. اقع ايدك دي بس وانا بكلمك. اقع ايدك دي. بالراحه على نفسك. يا عم على اي حد. بالراحه. قلنا على اي حد. هعوره. على اي حد. ما تخليهاش تغيبب عليك. ايدك دي قلت لك جنبك وانت بتكلمني. خد يا عم صاحبك اللي ضارب ده، ما عارفش ضارب ايه، وخده وامشي. يلا يابا شوف انت رايح فين. هضربك. هستناك تحت. تحت ماشي. استناني تحت وانت. يلا استناني معايا تحت. يلا يابا من هنا. لعبة بغلة. العب. شوف انت رايح تلعب فين. انا هتفرج عليك يا عم. ما تفرجش عليا. اتفرج عليك يا عم. الحاج ما تفرجش عليا. يلا يا عم. بص. انت عايز ايه بقى؟ عايز ايه؟ انت عايز ايه؟ لا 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 لا. ولما يلا يا عم اديك علامة من هنا. خد موبايلك ده وامشي. يلا امشي.
هقول لك حاجه ورب الكعبه والله بهزر معاك والله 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 بهزر معاك احمد ده احمد الله والله استنى احمد الله سيبه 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 طيب بنهزر معاك والله بنهزر معاك مفيش حاجه ده هزار ده طب يا جدعان والله بنهزر معاك ده هزار ما هو ده كله اصلا اتصور يعني دي كمان مخفيه طب والراجل ده والنبي طيب انت فيك حاجه لا انا تمام انا تمام انا 100 100 حبيبي حبيبي يا كابتن انت شايف الكومبو ده شكل واحد ضايب حد يعني ما هو ولا وشك شكلك ضايب حد الكومبو داخل عليك شكلك مضروب على حبيبي مش عايز اتكلم حبيبي تمام كل سنه وانت طيب موافق بس اللي حصل ده ازاي بص كده فوق هنا كده اتزاع بص بقى هنا اتزاع ماشي كل سنه وانت طيب هيتزاع على قناه النهار ان شاء الله حبيبي حلوه بقى كده بالكاميرا كده اضحك كده ايوه العب